3 أولاد بدك تطعميهم، بدك تلبسهم، بدك تعلمهم، الحياة كثير صعبة. بالحلقة الجاية لك أعصابي أنا كثير عم برش، صار عندي عقدة منكم. مشوارنا بعد ما خلص. شكرا كثير عن جد يا محمد، مش عارفة شو بدي أقول لك، عن جد كثير هالقد. دافي يا شباب. اترك علينا مع محمد قيس. طول ما ال MTV هيك حتكون العالم بألف خير. يوميا خلال شهر رمضان الكريم 7 المساء على ال MTV.